تاعكم، بمصلحتكم، بمصلحتكم. ابقوا في المنازل تاعكم، ابقوا في المنازل تاعكم، ابقوا في دياركم لصحتكم وسلامتكم، ابقوا في المنازل تاعكم. والله خوتي هذا message من القلب، ورانا نخرجوا عندك من الليل للنهار، ليل نهار، غير باش نوعوكم، باش نوعوكم، انت ما عندكش نوعوكم. اليكم هذه مصلحة تاعكم، تفوت هذه المرحلة، نتخطاو هذه المرحلة باذن الله. بصح باش نتوعاو نتخطوا المرحلة وحنا خرجنا كلي ما درنا والو في سبيل الله. يا جماعة انت تروح للمنزل تاعك، تعدي الاولاد تاعك، تعدي الوالدين تاعك، الاخرين يعدوا الاخرين وهي ماشية. هذا فيروس كورونا مرض معدي لدرجة كبيرة لا يمكن تصورها. سطرت مديرية الحماية المدنية لولاية سيدي بلعباس برنامجا يتمثل في حملات تحسيسيه وتوعويه تجوب شوارع مدينة سيدي بلعباس وجميع ضواحيها، وهذا لتوعية المواطنين والزامهم بالبقاء في البيوت مع عدم الخروج الا للضرورة. ايتها المواطنات، ايها المواطنون، جائحة كورونا خطيرة وقاتله. ايتها المواطنات، ايها المواطنون، ندعوكم للتقيد بقواعد النظافة والوقاية. ايتها المواطنات، ايها المواطنون، ندعوكم للالتزام والبقاء في بيوتكم وعدم الخروج الا للضرورة. انا نشوفوا في اعوان الامن هنا والحماية المدنية زعما يعطيهم الصحة، راهم يديروا في التوعية. شو زعما مازال رانا نشوفوا الناس ماش واعية اخي. وش هو نطلب من هادو المواطنين والشباب شوية الحذر، الحذر والحذر، على قالك وقاية خير من العلاج.